انا يا الحسن ما ردت اكتب افكار تتشابه مثل كل اللي قرأته. اذا قلت لك كريم ايش غيرت بيك؟ شنو الشيء الجديد بهاي جبته؟ جدك ضيف بديوانه جبريل، اذا مولاي اكيد ايش تطلع انت بمضيفك؟ ما طرق واحد على الباب لان بابك اساسا ما طبقته. اظل لو بابك يعطل له خطار مثل حيدر بجفك قلعته. كريم كريم وما اشك بهاي وياك، الله يحفظك سيدنا. كريم وما اشك بهاي وياك، الكرم منك اخذها لك شهرته، ولكن ليش سيفك قلة مذكور؟ ليش سيفك قلة مذكور؟ اكاد ان ارد اقول لك ما لمحته. حكت بالنهروان بسيفك رقاب وساويت ابنه ملجم من ضربته. اكو سر بعدم تسليط الاضواء عليك وما وصل كل الفعلته. كل القرر التاريخ يروي مضمون الحسن فشلت ثورته. ثورة بدون جرة سيف معقول؟ وانت ابن اللي يحلفون بيمنته، هذا ما كتب عن سيفك يجوز ذاك الوقت شارد من شهرته. مسالم مسالم بس بمعنى رفعة اخلاق، مو معناها سيفك ما رفعته. عطر الورد من تتنفسه الناس يوصلهم دفاعا عن وردته. حاشاك انكسار الجيش يثنيك، جدك قاتل واحد بمرته. ذو الفقار غير بيتكم كان ذاك تحلف الجن بضربته. مخطط جعده هسه قبالي مكشوف وتوضح الدافع واكتشفته. خافوا لا تعاصر طف الحسين وبعد فوق ابو فاضل تطلع انت.